الله اكبر. روح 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 قطعها. الله اكبر. قتل المجاهدين. الله اكبر داري. اسمعوني شوي شباب، اسمعوني شوي. ابو شيء ابو سليم هذا طريقك، هذا الساتر رح يملكه من هون، رح تفوت انت من هون، رح تضرب لي هذا البيت بوشك، بيت الطابقين، بيت المحروق يعني، رح تضرب فيه وتفوت لي فيه هون انقار، بدك تخربه توصل لي لهون، تخرب لي اياهم هدول. هلا انا بس نحضر على الزفت الزفت. ايه شوف اذا بتوصل لي هون على الزفت في حارة هون. لا معكم شيء. الله اكبر. الله أكبر. دير بالك من الشجرة فوق، في بناء فوق الشجرة هنيك كاشفي علينا لهون هيك كاشفي. اسحب الشهادة، اسحب الشهادة. يلا روح دارة، يلا أكبر. يلا على الزواج. الله أكبر. تعال تعال. شبابنا شبابنا شبابنا. عمر عمر. الله أكبر. على الغام في الليل، على الغام. ها. عادي دغري زتها يلا. صار فيهم الكلاب. والعزة لله. متى؟ هذه مخرات شبيحة الأسد، هاي مخرات شبيحة الأسد. الله أكبر. الله أكبر. ابو عبي، ابو بكر، ابو بكر. الله اكبر. دير بالك. على الباب، على الباب، على الباب. ادي لك وحده لك. درو درو على البواب، درو على البواب. على البواب. الله أكبر. وين هون؟ شفته شفته. اي واقف واقف. يا اخي اوسو اوسو اوسو. استنى استنى استنى، خليني خليني خليني. انزل. خليني بالله. بده قناص هذا جيب. ما بده قناص، بده شحارة زلمة. استنى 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 استنى. والله ما الله. تقوسها بجنب. رش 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 يلا. الله اكبر، الله اكبر. لا ما في اسد، لا ما في اسد. بس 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 بس. 65. الله اكبر، الله اكبر. لك هلا ورجيك اياهم. الله اكبر. شفت وين؟ تحت البناية تحت. الله اكبر. اعطيني النار يلا. الله اكبر. كفيها بدك تساوي ثورة. يا عزم ما الله اكبر. قصف بالدبابات. اجت الدبابة لو ما يضربها. ما فيها غير براغي وكلمات. الله اكبر. زين. ما في حدا. خالد. لا خالد. والله في. بسم الله، الله اكبر. الله اكبر. اقتحم مقرات الشريحة. الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر. ابتين ابتين. خليك معي. ابدا خل هنيك على الرمل. يلا. باينين معاك؟ في دبابة. رح يفوت رح يفوت. تحرير نقاط شبيحة الأسد، وسام جبل الأسد. هنا كان يتمركز كلابك يا بشار. الله أكبر. حشوات وغنائم النظام الذي قرر الانسحاب، تقبل هزيمته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أوكار، أحد أوكار شبيحة الأسد في داريا. الله أكبر. معركة التحرير بإذن الله.